بسم الله والسلام عليكم. مرحبا بكم في الفيديو الثالث اللي غادي نشرحوا فيه البقية ديال الشابيتر 1 ديال لا بواط ا ميرفي، ونبداو على بركة الله. ا 6 جيتي سول، يعني في العمر ديال السنين كنت وحيد. peut-être malheureux، يعني نقدر نكون تعيس. mais je n'avais aucun point de repère، ولكن ما كانت عندي حتى شي نقطة اللي هي كمعيار qui me permis d'appeler mon existence، اللي تقدر انها تقدر تخليني يعني نسمي الحياة ديالي، يعني الواقع ديالي solitude او malheur، واش هو وحدة او تعاسة. malheur هو التعاسة. je n'étais ni heureux ni malheureux، انا ما كنت لا سعيد لا تعيس. الى لاحظتوا معايا هنايا كاينه واحد الفيغور دو سي اللي هي لونتيتيز، ها هي كتبتها لكم هنايا باش تعرفوا كيفاش كتكتب. ولونتيتيز اللي حيت فايت شرحتها في الفيديوهات السابقه، هي ملي كيكون عندنا جوج ديال الكلمات اللي عندهم معاني متضاده. وبالنسبه للدراري اللي ما شافوهمش، يرجعوا دابا يشوفوا الفيديوهات القدام، يعني بلا ما نبدا نشرح ونزيد نطول هذا الفيديو هذا. لونتيتيز هي ملي كيكون عندنا جوج كلمات يعني اللي هما مضادين. الا لاحظتوا معايا كيقول لك هنا heureux يعني سعيد، هنا مالوغو اللي هي تعيس. داكشي علاش هاد الكلمات جوج كلمات هادو مضادين، هذه هي العكس ديال الاخرى. ونقدروا نقولوا عاوتاني يعني ريبيتيسيون، باغ اكزومبل نقولوا مثلا هاد ني، باغ اكزومبل ني وني نقولوا عليهم ريبيتيسيون بمعنى التكرار، ولكن نكتفيو ان شاء الله غير بهاد لونتيتيز وندوزو. جيتي ان انفون سول، انا كنت واحد الطفل اللي وحيد. cela je le savais، هادشي هذا كنعرفو. point farouche de nature، يعني واحد النقطة اللي عنيفة وقاسية ديال الطبيعة. j'ai bouché de timide amitié، كنبدا واحد الصداقات اللي هي خجولة avec les bambins de l'école coranique، مع الأطفال الصغار ديال المدرسة القرآنية. mais leur durée fut brève، ولكن يعني المدة الزمنية ديالهم كانت قصيرة. nous habitions des univers différents، وكنا كنعيشوا في عوالم مختلفة. j'avais un penchant pour le rêve، كان عندي واحد الميول للحلم. le monde me paraissait un domaine fabuleux، والعالم كان كيبان ليا على انه يعني واحد الدومين، يعني واحد العالم اللي هو رائع وغريب. نقولوا رائع. une féerie grandiose، واحد الجنية اللي هي كبيرة. où les sorcières entretenaient un commerce familier avec des puissances invisibles. هذا المكان هذا اللي الساحرات فيه يعني كيديروا واحد يعني تجارة ولا علاقة مع القوى الغير مرئية. les puissances invisibles هما القوى الغير مرئية. des puissances invisibles هما القوى الغير مرئية. je désirais que l'invisible m'admire، كنت كنرغب باللي راه هذا العالم الغير مرئي انه يقبلني. ادمي هي يقبل. à participer à ces mystères، باش انني ننضم او لا نشارك يعني في العجائب ديالو، في الاسرار ديالو. مي بوتي كاماراد دو ليكول، يعني الاصدقاء الصغار، يعني الاصدقاء الصغار ديال المدرسه القرانيه. سو كونتونتي دو فيزيبل، يعني هما كيكتفيو بداكشي اللي محسوس، بداكشي اللي كيبان، بالعالم الملموس، ماشي بالعالم الخيالي والغير الملموس اللي عزيز على سيدي محمد. surtout quand ce visible se concrétisait en sucrerie d'un bleu céleste. وقال لك كيكتشفيو هما غير بالعالم الملموس، خصوصا الا كان هذا العالم الملموس يعني كيتشكل كونكريتيزي، يعني هو تشكل على شكل سكريات اللي عندها واحد لون ازرق سماوي، دان بلو سيليست. او دون روز دو سولاي كوشون، ولا اللون ديال مثلا الشمس في الحاله ديال الغروب ديالو، هذاك اللون ديال الشمس في الحاله ديال الغروب ديالو. الزيمي غرينيوتي، كان عزيز عليهم انهم يتذوقوا. سوسي انهم يمصوا. موردر ا بلان دون، وهما انهم يعضوا. الزيمي اوسي جوي على باتاي، كان عزيز عليهم انهم يعني يلعبوا يعني في شكل معارك، يعني يديروا واحد اللعاب ديال المعارك او انهم يتضاربوا.
se prendre à la gorge انهم يتشانقوا يعني كل واحد يشد في الحلق ديال الاخر يبقاو يتشانقوا avec des airs d'assassin يعني في واحد النوع ديال في واحد الجو ديال القتلة des airs d'assassin crier pour imiter la voix de leur père crier بمعنى كيغوتوا باش انهم يقلدوا الصوت ديال الاب ديالهم imiter هي يقلد s'insulter pour imiter les voisins كيسبوا باش انهم يقلدوا الجيران commander pour imiter le maître d'école ويعني كيعطيو اوامر باش انهم يقلدوا يعني الفقيه ديال المدرسه. هنا الا شفتوا معايا عندنا دي فيغور دو ستيل عندنا ان شاء الله جوج غنشرحوا بعدا الاولى عاد نمشيو الثانيه. قال الاولى اللي نبداو بها هي لينيميراسيون وها هي هنا لينيميراسيون هي اللي يعني ملونه بالصفر. لينيميراسيون كما قلنا في الفيديوهات السابقه هي ملي كنديروا التعداد. هنا مثلا سيدي محمد كيبدا يدير لنا التعداد ديال داكشي اللي كانوا يعني الاطفال ديال المدرسه القرانيه داكشي اللي كان عزيز عليهم يديروه. الى شفتوا معايا هنا كيقول لك اول حاجه عزيزه عليهم شنو هي الزيمي غرينيوتي كان عزيز عليهم يتذوقوا. الثانيه سوسي الحاجه الثالثه العزيزه عليهم شنو هي موردر ا بلان دون. الرابعه الزيمي اوسي جوي على باتاي ومن بعد عزيز عليهم حتى سو بروندر على غورج افيك دي زير داساسان يعني هادشي كامل كان عزيز على يعني التلاميذ ولا على دوك الاطفال الصغار ديال المدرسه القرانيه. هذه كلها انوميراسيون. والفيغور دو سيل الثانيه هي ريبيتيسيون اللي هي التكرار. بكل بساطه ريبيتيسيون هي ملي كنشد واحد الكلمه كنعاودها جوج المرات ولا اكثر. شوف معايا هنا كيقول لك ايميتي هذه المره الاولى ايميتي وهنا ايميتي يعني تعاودت عندنا 3 ديال المرات. ونبداو دابا ونكملوا على بركه الله. moi je ne voulais rien imiter انا ما كنتش باغي نقلد حتى شي واحد. جو فولي كونيتر انا كنت باغي نعرف كنت باغي نكتشف. عبد الله ليبيسيي عبد الله العطار مو راكونتا لي زيكسبلوا دان روا مانيفيك. عبد الله العطار كان كيعاود لي القصص او الاعمال ديال واحد الملك اللي هو رائع كي فيفي دون ان باي دو لوميير اللي كيعيش في واحد العالم ديال النور دو فلور ديال الزهور اي دو بارفان وديال العطر ولا ديال العطور مثلا. هنا مثلا نشوف معكم هذا يعني الفيغور دو سير حتى هذه انيميراسيون اللي هي التعداد. قال لك العالم دان هو مانيفيك كي فيفي دون ان باي اللي كيعيش في واحد يعني واحد العالم ولا واحد البلد. البلد ديالاش اول حاجه البلد ديال النور دو لوميير ديالاش عاوتاني ديال دو فلور اي دو بارفان يعني عطانا 3 د الصفات يعني دار لنا التعداد ديال 3 د الصفات de paix de lumière, de fleurs et de parfums. هذه هي l'énumération. Par-delà les mers des ténèbres يعني ما وراء بحر الظلمات. Par-delà la grande muraille يعني ما وراء السور العظيم. Et je désirais faire un pacte avec les puissances invisibles. وقال لك واش كنرغب انني ندير واحد الاتفاقيه مع القوى الغير مرئيه كي obéissait aux sorcières اللي كيطيعوا في الساحرات afin qu'ils m'emmenaient par-delà les mers de ténèbres et par-delà la grande muraille. يعني باغي يدير واحد الاتفاقيه مع الساحرات باش انهم ياخذوه لما وراء بحر الظلمات وما وراء السور العظيم. vivre dans ce pays de lumière انه يعيش في هذا يعني العالم ولا في هذا البلد ديال النور دو بارفان ديال يعني دو بارفان يعني ديال العطور اي دو فلور يعني ديال الزهور. الى لاحظتوا معايا هنا عندنا واحد 3 ديال لي فيغور دو ستيل. الاولى هي انافور. ها هي وشنو هي الانافور؟ هي ملي كتكون عندنا واحد الكلمه اللي كتعاود جوج المرات ولا اكثر بمعنى كتكون عندنا كلمه كتعاود ولكن الشرط هنا هو ان خاص الكلمه نشوف خاص الكلمه انها تبدا في الاول ديال الجمله. هذه هي لانافور. شنو هي الكلمه كتعاود يعني نفس الكلمه كتعاود اكثر من مره يعني 2 مرات 3 مرات 4 مرات ولكن الشرط هو انا خاصها تعاود في الاول ديال الجمله.
الى لاحظتوا معايا هنا كيقول لك مثلا عندك هنا فاصله عاد كيقول باغ دو لا لي مير دي تينيبر، فاصله عاوتاني عاد قال لنا باغ دو لا غروند موراي، هنا نقطه. بمعنى باغ دو لا يعني تقال جوج مرات، ولكن ديما كتقال في الاول ديال الجمله، هذه هي لانافور. وندوزو دابا عاوتاني كنشوفوا هنا عاوتاني كتعاود عندنا الكلمه ديال باغ دو لا، ولكن في هذه الحاله هذه هي ريبيتيسيون ماشي انافور. علاش ريبيتيسيون؟ حيت عندنا واحد الكلمه اللي تعاودات اللي هي باغ دو لا، ولكن ماشي بالضبط تعاودات. عندنا واحد الكلمه ولكن ماشي بالضبط وماشي بشرط انها تتعاود في الاول، يعني تقدر تتعاود في النص في الوسط ولا في الاخر ولا في الاول. ملي كتعاود الكلمه في الاول وفي الوسط وفي الاخر يعني بشكل عشوائي، هذه كتكون غير ريبيتيسيون عادي، هذه كتكون ريبيتيسيون. ملي كتكون نفس الكلمه كتعاود غير في الاول ديال الجمله، هذه الدراري كتسمى انافور. داكا، داكشي علاش هذه مثلا سميتها ريبيتيسيون وهذه سميتها انافور. قال لك هنا عاوتاني عندنا انوميراسيون، قال لك سو بي هاد البي ديالاش دو لوميير دو بارفان اي دو فلور، هادو كاملين التعداد ديال داك الوصف ديال هاد العالم هذا ولا ديال هاد البلد هذا. مون بير الاب ديالي مو بارلي دو بارادي، الاب ديالي كيدوي لي على الجنه. مي بوغ ي رونيتر، ولكن باش نتولد في الجنه ال فالي دابور مورير، خاصك بعدا تموت، خاص بعدا تموت باش تولد في الجنه. Mon père ajoutait que si tu étais un grand péché. الاب ديالي كيزيد وكيضيف بلي راه الواحد الا يقتل راسو راه ذنب كبير. ان péché qui interdisait l'accès au royaume، واحد الذنب اللي كيمنع من الدخول لهذه المملكه. alors je n'avais qu'une solution، هذاك الشيء علاش ما عندي غير حل واحد، attendre نتسنى، attendre de devenir un homme، نتسنى نولي راجل، نتسنى تنولي راجل. attendre de mourir، نتسنى باش نتسنى نموت pour renaître au bord du fleuve سلسبيل، نتسنى نموت باش نعاود نتحيا او نعاود نتبعت في الطرف ديال نهر سلسبيل. هنا عاوتاني الا شفتوا معايا يعني لي فيغور دو ستيل اللي عندنا هنايا عندنا جوج ديال لي ريبيتيسيون. الحاله الاولى الكلمه اللي تعاودات هي بيشي اللي هي الذنب، هي عاوتاني تعاودات هنا الذنب، هذه ريبيتيسيون. والحاله الثانيه اللي فيها حتى هي ريبيتيسيون هي هذه تعاودات عندنا اتوندر المره الاولى، المره الثانيه وهنا المره الثالثه، هادو كاملين تعاودات فيهم يعني هادو كاملين عندنا هنا ريبيتيسيون. صافي. attendre نتسنى si cela existait، نتسنى الا كان هادشي كاين. à cette idée je n'éprouvais certainement aucune frayeur، يعني لهاد الفكره هذه ما كان عندي حتى شي رعب، ما كنتش خايف من هاد الشيء هذا. je me réveillais le matin، كنت كنفيق في الصباح، je faisais ce qu'on me disait de faire، وكندير داكشي اللي كيقولوا لي ندير. لو سوار في المساء لو سولاي ديسباريس، يعني الشمس يعني اختفت، اي جو ريفوني موندورمي، وكنرجع باش يعني نعس. pour recommencer le lendemain باش نعاود نفيق الغد ليه. je savais qu'une journée s'ajoutait à une autre، وكنعرف بلي راه واحد النهار كيتزاد على الاخر. je savais que les jours faisaient des mois، وكنعرف بلي راه الايام كيوليو ولا غادي يوليو يعني شهور. que les mois devenaient des saisons، بلي راه الشهور غادي يوليو فصول. et les saisons l'année، والفصول غادي يوليو سنه. j'ai 6 ans، انا في عمري 6 سنين. l'année prochaine j'en aurai 7، والعام الجاي غادي يوليو عندي 7 سنين. et puis 8، ومن بعد غادي يوليو عندي 8 سنين. 9 et 10، ومن بعد 9 و10. à 10 ans في العمر ديال 10 سنين on est presque un homme، بمعنى راه في عمر ديال 10 سنين حنا تقريبا ولينا راجل. à 10 ans on parcourt seul tout le quartier، في عمر ديال 10 سنين راه كنتمشاو بوحدنا في كاع الحومه. on discute avec les marchands، كنهضروا مع البياع والشرايه. on sait écrire، كنعرفوا نكتبوا. au moins son nom، كنعرفوا نكتبوا على الاقل السميه ديالنا. on peut consulter une voyante، نقدروا نستشروا نزوروا ولا نستشروا مع شي شوافه. sur son avenir، نستشروا مع الشوافه على المستقبل ديالنا. apprendre des mots magiques، يعني ناخذوا الكلمات اللي هي سحريه.
نتعلموا كلمات سحريه كومبوزي دي تاليسمون، او لا نالفوا نديروا او لا نالفوا يعني التعويذات. دابا ان شاء الله غادي نرجع باش نشوف معكم كاع لي فيغور دو ستيل اللي محطوطين في الباراغراف. الاولى هي لانافور. عندك مثلا هنا جو سافي، هي تعاودت هنا جو سافي، وهنا عاوتاني تذكرت جو سافي. ولا لاحظتوا معايا هنايا عندنا كلمه وحده تعاودات، ولكن تعاودات في الاول ديال الجمله. عندك هنا نقطه جو سافي، هنا عاوتاني عندك فاصله جو سافي. داكشي علاش هذيك سميتها لانافور. داكا هذه دابا سميتها انافور. الثانيه هي عندنا ريبيتيسيون، بكل بساطه بمعنى التكرار ديال الجمله. هنا تعاودت عندنا موا جوج المرات، هنا سيزون تعاودت عندنا جوج المرات. داكا من بعد غادي نشوفوا واحد الفيغور دو ستيل اللي اول مره غادي نشوفوها، هي غراداسيون. داكا غراداسيون. الغراداسيون الدراري هي ملي كنكون كنوصف في واحد الحدث، ونقدر نقول لك نقولها بالعربيه بالدارجه، هي غادي وكتزيد فيه بمعنى غادي وكتزيد فيه، غادي وكتزيد في الحده ديال الوصف ديالك. مثلا هنا كيقول لك لي جوغ فوزي دي موا، بمعنى ايام كيولي فوزي غادي يوليو مثلا ايام غادي يوليو شهور، الشهور غادي يوليو يعني فصول، فصول غادي يوليو سنه. هذه كامله غادي وكنزيد في الحده، من الايام دزنا الشهور، من الشهور دزنا الفصول، ومن فصول ولينا في عام. هذه كلها غراداسيون حيت غادي وكنطلع. فهمتيني؟ مثلا بغيتي توصف ليا واحد القسم، كنقول لك هذا القسم هذا فيه الدراري في عمرهم 10 سنين، وفيه الدراري في عمرهم 12 عام، فيه الدراري في عمرهم 14 عام 16 عام، ولكن انا غادي وكنطلع. هذه هي الغراداسيون، يعني غادي وكنزيد في الحده. الا جاب الله يعني نقص في الحده او توقفت، هذه ما كتبقاش غراداسيون. مثلا الا قلت لك او دير فيه الدراري في عمرهم 10 سنين، من بعد 12، من بعد 8 سنين، يعني نقص، غير نقص، هذه ما كتبقاش تسمى غراداسيون. الشرط اللي كاين في غراداسيون هو انك غادي وكتطلع، غادي وكتطلع في الحده، ولا غادي وكتنقص. ولكن من بعد ان شاء الله غادي نشرح لكم الثانيه، هي غادي وكتطلع او لا غادي وكتنقص. ولكن دابا نديروا غير الاولى بعدا اللي هي غادي وكتزيد في الحده. المثال الثاني ديال غراداسيون، حيت عندنا في نفس الجمله كاين جوج امثله اللي فيهم غراداسيون. المثال الثاني كيقول لك انا جي 6 عمري 6 سنين، العام الجاي لاني بروشين جونوري 7، العام الجاي يولي عندي 7. اي بوي 8 من بعد 8 9 و10، يعني 9 و 10. هذه عاوتاني غراداسيون حيت غادي وكنزيد في الحده ديال السنوات. فيغور دو ستيل الثالثه ولا الرابعه هي لانافور. عاوتاني الا لاحظتوا معايا عندنا هنا كلمه ديال اون، هي اون، هي عاوتاني تقلب يعني تعاودت هنا اون. يعني الكلمه ديال اون تعاودت عندنا 3 المرات، وفي 3 المرات كلهم كان كتعاود في الاول ديال الجمله. هذه هي لانافور، يعني الكلمه كتعاود اكثر من كتعاود، وديما كتعاود في الاول ديال الجمله. En attendant, وانا كنتسنى j'étais seul au milieu d'un grouillement de têtes rasées، يعني كنت وحيد في الوسط ديال واحد الحشد. grouillement هو الحشد، de têtes rasées من الرؤوس الصلعاء، de nez humide بحال شي من الانوف مثلا اللي هي فازقه، الدراري اللي نيوفهم فازقه. dans un vertige في واحد الدوخه، de vocifération de versets sacrés، واحد الدوخه مثلا ديال الصياح ديال السطور المقدسه. هنا كيهضر على يعني داك الدراري فاش كيعرضوا القران في المسجد. ماشي